أسعد الله مساكم بكل خير. البارح صار فيلم على العشاء بس ما نزلته لكم لأنه زحمة سنابات. الحين بنزله. أسعد الله. تعال. عندي لك خبر سيء. شلون يعني؟ انت ما تجي الا باخبار سيئة. جايع انت؟ ايوه جايع. الله يعينك. ليه؟ ما في عشاء. ابو علي قاعد يطبخ تقول ما في عشاء. ابو علي قال زجران ما ياكل لقمة واحدة. على كيفه، على كيفه انا. اصبر اصبر. على كيفه. والله لقمة واحدة، انا دافع قطيه وياكم. ادري بس انت العصر ما صوتت حق ابو علي، صوتت حق ابو ابراهيم انه يطبخ. ابو علي شال في خاطره يقول يقول ما صوت لي يعني طبخي مو بزين. دقيقة عاد اصبر اصبر، وين بتروح؟ اصبر اصبر، انا عندي لك خطة بخليك تتعشى وترفع ضغط ابو علي في نفس الوقت. نعم. انت في الغرفة لا تتحرك. ايوه انا باخذ عمي ابو علي والجماعة بلهيهم بشغلهم وبتصل عليك وتعال وشيل الجدر. شيل الجدر وادخل فيه الغرفة وقفل على نفسك. ايوه عمي ابو علي بيدور الجدر وانا ادق. لا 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 تاكل، ما نبي عمي ابو علي يزعل والجماعة يزعلون. لا خذ الجدر بس وقفل على نفسك. يجي ابو علي يطق الباب عليك كلمتين ورد غطاها. احلف يا عمي ابو علي انك تخليني اتعشى وافتح الباب. اذا حلف ابو علي افتح الباب وضمنت العشاء، لان ابو علي اذا حلف مو بيكذب. ما من تجيب له افكار انت. ارتبك انا زجران، اخوي زجران ما يتعشى. خلك في الغرفة وانتظر إشارة مني، تمام؟ خلاص. الأمور تجي بالعقل مو بالتهور. صح. ما في شيء بالقوة. تتهور بروح ادخل وياهم. لا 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 هد، تمام؟ خلاص. الأمور تجي بالعقل مو بالتهور. صح. ما في شيء بالقوة. تتهور بروح ادخل وياهم. لا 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 هد اللعب. بسرعة بسرعة. اسمع، أبو معاذ بيسوي لك تغطية عشان لا ينتبهون فيك. تغطية؟ أيوه. سو نفسك تصور وغط على زجران عشان زجران يشيل الجدر وما حد ينتبه له. زين بيض الله وجهك ابو معاذ. كفو كفو. يلا بسرعة. خلينا خلينا. اذا اشرت لك تعال. خلك عند الباب، خلك عند الباب، خلك هنا، خلك اذا اشرت لك تعال. يلا يلا. ايوه. كفو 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 كفو. أشهد إنك ذيب، أشهد إنك ذيب. والله إنك كفو يا أبو كيان، كفو. ايوه بروح بشوف الوضع وبجيك. قفل على نفسك الباب ولا تفتح لحد غيري. ها يلا سم سم. الله يطول عمرك، سويت تمرين. يلا يلا يلا. يلا يلا بسرعة يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. سويها على كيفك. انبسط ابو علي، مبسوط ابو علي. يلا يعطيك العافية. قال ما ابو علي يطبخ. يلا افتح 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 افتح. ما حد انتبه. ايه قاعدين يسولفون تحت ما انتبهوا. ايه اصبر اصبر شوي لين ينتبهون ويدورون الجدر، اكيد بيدوروني انا وياك بيجون. عرفت؟ كفو كفو. انتظر شوي. اصبر، اذا فتحت الجدر وكلت بيزعلون، بيزعل عمك ابو علي، بتصير انت الغلطان. لا لا اصبر اصبر، صبرا جميلا صبرا. بعدين دامش يوم كان راضي انا بسوي ذا. جد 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 جد. انا قلت للنوري اذا حسوا بشيء يجينا النوري، عرفت؟ انا انتظر النوري يعطينا خبر. النوري ما ايوه. هلا هلا حبيبي، هلا هلا والله، هلا هلا. ام اخوش ما جبت عشيت. اقول ام اخوش مرقه والله. خوش طبخ. سوي لي دجاج انا. دجاج سوي لي. تعشيت ها؟ اي الحمد لله. عشينا. يمكن يلحق ترى يمكن تلحقون يعني، انا اشوف فيه باقي. اوف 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 اوف. وبعدين وياك كم مرة تسويها؟ كم مرة تسويها في زي كذا؟ لا مرة لا مرتين. والله يا زجران خوش مرقه فوقها، والله خوش مرقه جلس طالونه. لا يما طارق شوي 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 بعد عمري، شوي شوي حبيبي. تعال وين بتروح؟ منا منا منا. اي okay. تسلم يمينك يا ابو علي. بيض الله وجهك يا ابو علي، جعلك ما تسمع. حياكم الله. اما الصراحة رز الحساوي ما له حل. في سلطة، في سلطة. راحت السلطة. باقي ترى الرز هنا. سوي فيك؟ ليش سوي فيك؟ بس انا شو انت شنو اسوي فيك؟ قل لي شنو اسوي فيك؟ تشكرني لان انا شفت وزنك ارتفع شوي. اي والله، فقلت ما ابيك تاكل رز بعد عمري والله. ما تبيني اكل رز ها؟ وزني ارتفع ها؟ لا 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 ابوك، لا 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 حبيبي، لا لا.